إسرائيل دولة وجدت لظرف ما بتاريخ ما بنتائج الحرب العالمية الثانية. هذه الدولة تريد أن تحافظ على نفسها وبقائها، وهي دولة هشة وعندها مشكلة أمن وعندها مشكلة أزمة وجود، وهي بمحيط عربي هائل من العداء، ودولة تخاف على مصيرها، ودولة تحولت إلى دولة عسكرية، وعندها حلم بالسلام وعندها حلم بالاستقرار. هذا في حال إذا يعني نحن رجعنا للفرضية الأولى إذا نحن اللي هي أنه هل نظام الأسد هو كان معادي لإسرائيل؟ نعم، نظام الأسد كان هو وسيلة إسرائيل لقمع الشعب السوري. بس هي المعادلة مركبة على أساس أنه الشعب السوري إذا رفعنا عنه ديكتاتورية رح يروح يركب ويفوت على القدس بالسيف. مزبوط. هلأ نحن عم نقول لهم بعد 40 سنة من الفشل ومن الهزائم المتكررة، عم نقول لهم أوكي نحن سنلغي الخيار العسكري بالتعامل معكم وسنطبع العلاقات مقابل إعادة الجولان. يعني مش موضوع أنه اللي حكوه الصحفيين هذا كله افتراء. قرار 242 بوادر جامعة الدول العربية، لكن مع سلام وتطبيع بالعلاقات مع الكيان الإسرائيلي أو مع الشعب اليهودي الموجود هون. هو الشعب السوري عم يقول أنا مثل الشعب الفلسطيني، مثل الشعب الأردني، مثل الشعب المصري، نحن خيار الحرب أسقطناه مثل أي شعب ثاني عمل سلام مع إسرائيل. نحن بنقول خيار الحرب نسقطه، وما بدنا من إسرائيل شيء سوى أن ترفع الغطاء عن نظام الأسد وترفع الحظر عن تزويد المعارضة بالسلاح، وهي قادرة بكلمتين مع أمريكا لحتى تمشي الثورة، ونحن هذا الجانب السياسي. شايفة كيف؟ لكن الجانب الثقافي والأخلاقي والقيمي نحن يجب أيضا أن نبني منظومة ثقافة أخرى غير ثقافة العداء، ثقافة البحث عن المشترك، عن التعاون، مش بس بيننا وبين المكونات القومية في المنطقة، أيضا المكونات الطائفية والآخرية. فهو المشروع مشروع تغيير نمط العقل. يعني اليوم جيشنا العربي السوري العرمرم هو اللي عم يضربنا، المقاومة هي اللي عم تضربنا، وإسرائيل عم تعالج الجرح. شايفة كيف؟ اليوم المعادلات تغيرت، من هو العدو ومن هو الصديق. اللي جرى خلط المفاهيم كلها ببعضها، خلطها تماما، وما عدنا ضيعنا. نحن هلا اللبناني اللي عم يحاربنا هو عدونا ولا الإسرائيلي اللي قاعد بالقدس؟ سؤال. العراقي الشقيق اللي عم يجي يدبح ببرود وإلى آخره، هذا صديقنا ولا عدونا؟ هذا شقيقنا ولا شو؟ معلش في أسئلة كتير تغيرت اليوم. هي النمطية بالتفكير لا تصلح. يعني احنا عندنا مفاهيم انه الشيعة جايين يذبحونا وهن الى اخره، مع انه الشعب الايراني ليس موافق على ذلك. انا عم اقول لا يمكن بناء الاستقرار والسلام في المنطقة بعقلية دغمائية، بعقلية النمطية العدائية النمطية. يجب ان نقتنع انه كلا طرفي الصراع يحمل نفس الذهنية الاستئصالية، نفس الذهنية العدائية، من دون ما نغير نحن مفاهيم الناس ونجري مصالحات تاريخية. لا يمكن نعيش لا نحن ولا العلوية ولا الشيعة ولا الأكراد ولا الأتراك. نحن جربنا، هدمنا نظام مستبد لكن ما بنينا أحسن منه. بالمناطق المحررة ارتكبت جرائم وصار في فساد، والائتلاف أسوأ من مجلس الشعب، وقس على ذلك. نحن لازم نعترف انه في شيء بعقلنا مش صح. انا ضد العقل النمطي اللي بيصنف الشيعي خلص عدوي التاريخي، اليهودي عدوي التاريخي، الكذا عدوي. نحن عشنا مع اليهود بعد معركة خيبر إلى اجت إسرائيل، ما في حرب بيننا وبين اليهود، كنا عايشين سوا. صار في مشكلة اللي هي الكيان اللي صنعوه واللي هو نتيجة الحرب العالمية الثانية. هذه المشكلة يمكن حلها بطريقة أخرى، مش بهي الطريقة. والدليل أن الدول العربية فتحت على السلام وعملت سلام وعملت، مش أول شيء، نحن آخر دولة. لكن إسرائيل عندها قلق حقيقي على أمنها. إذا أنت لامستي هذا الوتر وأعطيتيها اطمئنانات بمحيطها السني، لأنه هي أخذت أرض سنية بمحيطها العربي، وأشعرتيها بشوية دفء، ممكن هي تتخلى عن العقلية العدائية اللي هي سبب دمار. يعني هل ممكن فعلا مصلحة إسرائيل بأنه ترى الشعب السوري يعيش في بحبوحة وديمقراطية ويستطيع، يعني إسرائيل بتفكر لأبعد لسنوات طويلة، فبالتالي هي أكيد واثقة من أنه بعد فترة الأعمار اللي بده يعيشها الشعب السوري رح يرجع لقضيته يعني الأساسية. أنت لسه مصرة على أنه إسرائيل يعني هدفها في الوجود فقط قتل العرب، هيك عندك رأيك؟ إسرائيل أهداف توسعية؟ لا، ما صحيح. إسرائيل شعب هرب من الاضطهاد ومن المحرقة النازية ليعيش بسلام. ما هي هذا الحكى؟ لا، سلام على حساب، يعني هلا أي حدا ممكن يسمع هلا معلش اليهود بالتعاطف اللي عم تحكي فيه مع إسرائيل. كيف اجوا؟ إسرائيل احتلت أرض مش مو أرضها، احتلت يعني أرض مو أرضها، كمان ألمانيا احتلت، كمان ألمانيا احتلت، وكمان نحن دبحنا بعضنا واحتلينا وهجرنا أهل حمص وما مارسوه اللبناني. هل وجود جرائم مختلفة يبرر ما الحياة هيك؟ التاريخ هيك شعب هرب من اضطهاد، من محارق.
اجى على هذه المنطقة استعملوه الاستعمار، منعوه يهاجر إلا لهون لحتى يخلقوا لنا مشكلة. نحن ما تعاملنا مع الموضوع بعقلانية. نحن عم اقول لك إلنا مصلحة اليوم ان ننجز عملية السلام. الفلسطيني بدل ما يضل يعاني مهجر ويعاني بس هي الفكرة اللي عم تبرر فيها حضرتك دكتور بأنه هن شعب مهجر وكان عم بيعاني، ولكنه وجد راحته ووجد السكينة اللي كان عم يبحث عنها من خلال احتلال أرض الآخرين. صح. فبالتالي ما فينا ننظر له ومعلش بزمانهم العرب اجوا احتلوا هذه البلاد واخذوها، يعني معلش كمان نحن التاريخ هيك، يعني الناس ما بتسكن من محل واحد. اجوا الأرمن واجوا الشركس وطلعوا الاتراك واجوا العثمانيين الاتراك وهلا جاينا الصفويين وجاينا يعني الحياه الارض لله يورثها لعباده من يشاء. ما في حق تاريخي للارض، ولكن في ثمن ما في حق تاريخي للارض. هي فكره نازيه عنصريه فرنسيه المانيه عملت مشاكل بكل العالم. حق تاريخي الارض يورثها لعباده من يشاء. بعد 40 سنه تموت بالتقادم هي الجرائم. اليوم اللي خلق على الارض اسرائيل ابوه وامه اجوا هاجروا واعتدوا وعملوا شيء، بتحمليه مسؤوليه ابوه وامه؟ اذا كان بزمانهم اختلفوا السنه والشيعه وقتل الحسين، انا بدفع الثمن اليوم؟ معقول يعني نفكر